لازم نخدمو دائما مع les petites pièces اللي ب prix بزاف شباب كيما هذا الموديل البنات، le prix تاعه 3 millions 580، modèle magnifique. وكما راكم تشوفوا قطيفة الهواء تاعها غالبه ليها الموسلين، معناتها الموسلين جاي اكثر من القطيفه. الموديل هذا الشيرات يلبس les tailles 38 48، متوفر جملة او détail. مرحبا بكم الشيرات، محل ال détail تلقوه في وهران في الياسمين 2 en face للدخله تاع حسناوي في الدورة تاع تيكنو، والمحل تاع الجملة تلقوه في فاليرو على ظهر اتصالات الجزائر. ماري DZ و toujours مع les petites pièces. وشوفوا لي les filles هاد le petit caftan اللي مخدوم بقماش جاكار جديد، سفيفه على زوج، entouré بال cristal، مبطن ب la soie. Les couleurs les filles sont magnifiques. و la pièce le prix تاعها شحال؟ 16800، 1 مليون 680 mille. متوفر في هاد les couleurs، عندنا ال gris clair، ال gris هذا شوية foncé على الاول، voilà. كاين ثاني هاد la couleur، شوفوا la différence entre اللي راني لابسها وهاد la couleur. هادي جاية كروفيت وهادي جاية rose، ال rouge brique. وكاين في ثاني محبوب الجماهير la couleur beige. مرحبا بكم chez La Mariée DZ اللي جاي في وهران، exactement الياسمين 2 en face للدخله حسناوي دوره تاع تيكنو. Magnifique هذا الموديل جديد، la nouvelle collection tissu jacquard، خدمة كي دايرة وسفيفه كي مخدومة ودوك الحبيبات تاع الكريستال كي مزوقين ال modèle. L'essentiel pièce magnifique و les couleurs و la gamme تاعه اهبال، يلبس حتى la taille 48. Toujours كيما قلت لكم، الا بغيتو sur commande يوفر لكم، que ce soit الجملة ولا grande taille. هاد la couleur، هذا les couleurs فيهم اهل الهبال تاع الدنيا. كاين les couleurs ترابيه، وكاين الالوان اللي جايين sombres، وكاين les couleurs claires. Voilà، مرحبا بكم موديلات La Mariée DZ. ونكملوا دائما مع الحطه والحطه، وشوفوا لي حطه هذا ال modèle. Bon شيرات، كي نقول لكم الحطه غادي direct نقول لكم على ال prix، parce que على بالي بلي كاع تبغوا كي يكون prix imbattable كيما هذا ال modèle. ال prix تاعه شحال؟ 22 22 22. موديل تاع l'organza كيما راكم تشوفوا بحبيبات الكريستال حتى لتحت، جاي مفتوح في الجناب، تقدر تلبسه عروسه في الشوفه تاعها، في الخاتم، الحجاج راهم داخلين موديل comme هذا، مناسبة خفيفه، pas forcément تكوني عروسه ولا باغي تلبسيه في الشوفه، قادر ثاني وحده تلبسه ثاني اللي تبغي القمر. الموديل اللي لبسيه طالع من 38 48، واذا كان بغيتي sur commande يوفر لك منه. L'essentiel كاين كيما هكا في هاد la couleur الشابة vert pastel بالكريستالات ton sur ton، وكاين ثاني بهاد الحبيبات تاع الكريستال من عند La Mariée DZ. مرحبا بك DZ و toujours مع les petits caftans. شوفوا لي البنات هذا الموديل اللي مخدوم بال chiffon de soie، modèle magnifique، كي الموديل كي le prix. هذا دار 25، معمر كامل بحبيبات الكريستال كيما راكم تشوفوا حتى لتحت، ويلبس les tailles من 38 حتى ل 48. يقدر يخدم لكم sur commande اذا كان حبيتو plus que 48. يقدر le prix يعجبكم ولا ما عجبكمش. متوفر فيه 3 couleurs، عندنا la couleur noire اللي كامل تحبوها، وكاين la couleur هذا vert pastel. مرحبا بكم. تشوفوا لي هذا ال modèle. Bon هذا tissu تاعه تاع الجاكار، اللي تبغي حاجة خفيفة كيف راكم تشوفوا la soie خفيفة اللي راها متوفرة في بزاف les couleurs وبزاف les motifs. انا غادي نوريكم les motifs اللي في هذا ال modèle. Bon toujours les tailles من 38 40. La couleur تهبل. Bon هادو قطيفة. تما. هذا ثاني شباب. هذا تاع la base. En beige. وهادو كاع est-ce que فيهم les couleurs؟ لا، parce que c'est des pièces uniques. Des pièces uniques، voilà. وهادو les tailles من 38 حتى ل 48. 48، surtout هاد الموديل، هادو les modèles يلبسوا. يلبسوا. Toujours مع ماي كافتون. مرحبا بكم شيرات. Alors نعاودو نذكروا بعنوان المحل، رانا في وهران exactement في حي السلام، تهويده تاع lycée مولاي حسن، على ظهر ستاد، في الدورة تاع سناب. سناب شوت. مرحبا بكم. هذا الموزون صاي شيرات. هذا الموزون، شوفوا كيفاش يجي قطيفة الهواء تاعه، يجي فيها هذاك الكنتيل والعديسات، يجي فيهم un dessin صحيح كيما هذا جاي فيه les fleurs. هذه عيطوا لها قطيفة الموزون. شوفوا لي شحال يهبل الموديل. وقلت لكم les filles، كي تكون خدمة فيها الكنتيل وكاع، ماذا بك ماذا بك ماذا بك الموديل ديري له المضمه، ديري له الحزامه اللي تجي مشله، هذيك الحزامه تاع الحديد تجي هبال. صاي شيرات، parce que الخدمة تاعها راها بالكنتيل والخدمة تاعها راها بالعديسات، تسمى ال doré راه غالب. تسمى كي غادي ديري لها الحزامه هذيك غادي تبين لها واحد ال charme، غادي تعطيه واحد ال charme. هذا الموديل كيما راكم تشوفوا متوفر فيه 4 couleurs: la couleur bleue اللي راهي لابسه، فيه البوردو، متوفر فيه ثاني la couleur bleu roi، وفيه ثاني la couleur noire. اجمل حاجة ممكن تلبسوها في مناسباتكم من عند ماي كارطون. مرحبا بكم موديلات ماي كارطون، وكملوا دايما مع حطة ال modèle. sincèrement راه عندها collection في ال top وكامل les modèles sont magnifiques. حقيقة الموديل اللي تديه ما راحش يديك في الندامه. وكما راكم تشوفوا vraiment جابت collection au top وموديلاتها تحفه. وشوفوا لي ال vert، راكم عارفين بلي نموت على حاجة اسمها اللون ال vert. شوفوا لي، bon، اللون ال vert فخامه، déjà لون فخم. الموديل هذا كما راكم تشوفوا tissu تاعه tissu تاع قطيفة الهواء. قطيفة الهواء البنات اللي يجي غالب عليها الموسلين، معناتها الموديل هذا غادي تقدري تلبسيه à l'aise في الصيف. c'est parce que القطيفه تاعه ماشي ديك الثقيلة ولا الغليظة اللي تخدمت في الشتاء. نعطيكم exemple المورال كي نعبدو كاين. والله. Alors les filles، ال modèle هذا راه متوفر فيه 3 couleurs و les 3 couleurs sont magnifiques. عندنا la couleur اللي راني لابستها، لون ترابي هبال، وعندنا ثاني هاد la couleur ماشي بيض هذا. كريم هكا بيج. تفهميها كريم تفهميها. هذه couleur perle، يجي كيما ال perle. وعندنا ثاني هاد la couleur noire اللي كامل تحبوها. ما كاش كيفاش ما غير ربي ما كتبش. قالت لي راها داخله collection، راني باغيتك تلبسيها كيما قال لك le plus tôt possible. شوفوا لي الجمال صح، شوفوا لي le dos كي داير. عندكم هذيك la dentelle كي جاية هاوده، والخدمة وال finition تاع الموديل يهبل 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 يهبل. شوفي راني باغيت لك تخدمي لي.